ونشاهد هذه الصور لمدينة صفد التي دوت فيها صفارات الإنذار قبل قليل مع الإعلان عن اعتراض جسم طائر أطلق من جنوبي لبنان. نشير إلى هذا العاجل الذي ورد الآن أو منذ قليل. الجيش الإسرائيلي يقول بأن هناك تفعيل صفارات الإنذار في صفد ومحيطها بعد إطلاق صاروخ أرض جو من لبنان نحو مسيرة إسرائيلية.